حتى اللي يتجاوز علي يا ساري ارد عليه برساله، يعني بحيث يخجل من حاله ويطب على الخاص يعتذر مني. ها راح نفس النار. يلا يا النشرة، يلا يا النشرة، علق، يلا تعالوا، يلا علقوا. قاعدة باوع على التعليقات. يلا يلا يلا، خلي احضر ال 45 لحظه. يلا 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 يلا، علق علق علق، يلا هيج على الحلق، هيج هيج لطش. شوف ماي الحمام احلى من خلقتك، انظف من قلبك، انظف من اخلاقك، انظف من دواغك، انظف من جسمك، وانظف من تحت باطك. هذا شوفي ماي الحمام، شوفي ايش حالاته، باعي ايش حالاته، يجنن، لونه ليموني، لونه بلونك. الشيء الوحيد اللي تتشابهين انت وياه اللون، لونه اصفر مثلك، اللون الوحيد بيكم شبه. يلا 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 راويني، يلا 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 يا النشرة. عاد ادير وجهي يصيرون سباعيات وسباعيين الطنطات. يلا بيكم خير، انا ورا الشاشة ترى، ما راح اعضكم، ما راح اخرمشكم، انا ورا الشاشة. بس هو هذا الجبان والخايس، الهيبة تسطر. طيط طيط طيط. من بس اباوع على الشاشة ترى تظلين ترجفين، تروحين تمسحين التعليق اذا متجاوزه. لايفاتك جريئة شوية نوعا ما نادين، يعني مرات تكون فجه، يعني تنطين الموضوع بطريقة صادمه، حتى كالفاظ، يعني يعني شنو تقصد كالفاظ؟ يعني تغوصين بالتفاصيل بدون لا لا حدود. كلمة ألفاظ أنا هاي ما حبيتها منك. ترى أنا متابعيني كلهم يعرفون، ترى حتى ما أقدر أنطق الكلام نفسه. ترى أنا كلها أنطيها تشفيرات بالكلمات. محافظة، لأن أنا المراهق أول واحد يتابعني. ودي اصدقك بس قوية قوية. أنا ما عندي واحد يشلبخني ويدفع لي ويتفل فوقاي مثلك، حتى أنا أقول بكيفي وعادي أشتغل لو ما أشتغل. تعرف التعب اللي أتعبه من توصل لي القصة بطريقة يعني فضة، بس أنا من توصل لي أكو متلقي قدامي، أكو أعمار، أقعد لازم واني على الهوا واني بال live أقعد أختار الكلمات اللي تليق بالمتلقي اللي قاعد يباوع لي. أنا فئات عمرية مختلفة تباوع علي، فهذا الشيء كلش يتطلب جهد مني. يعني انت نمتي وشنقلتي وحبلتي وجبتي والعالم تبتلي الغربة. روحي للدكتوره قولي لها صمي صمي خيا صمي، سدي سدي، سدي لي يا سد سدي، ما اريد اخلف، مو تنامين تشنقلي وبعدين دبيتي وعفتي. وعندي انا نوع من الكوميديا الساخره الجدية. يعني تفشلين المقابل؟ افشله بطريقة اخليه هو نفسه اللي يتجاوز علي واني دا ارجع عليه يبقى يضحك. اتشفوا شر لساني، اتشفوا ها ها ها، اتشفوا شره، اتشفوا شر لساني. انت لسانك قدر ووسخ وعار، لانه انت قدره ووسخه وعار، وامك قدره ووسخه وعار مثلك، لان اني ما اخلي التربية للاب. اني كنادين من تقولي لي اكو ام واب بالبيت، منو اللي يربي؟ اقول ايش تربي؟ الام، والمدرسة الأم، والحياة الأم. لذلك قالوا اقلب القدرة على فمها تطلع القندرة لأمها، رأسا تطلع على أمها، شنو أمها تطلع لها. ايوه قلتش حاجة انا بقى، اسكت يا هو اللي بيقول.